الواحد الفترة الأخرانية ينام يصحى يلاقي السنة اتعملت، آخرها صندوق الجواز. ولما جينا بقى دورنا على أسباب إنشاء الصندوق ده لقينا أسباب كتير جدا، بس أهمها زيادة معدلات الطلاق والخلع في مصر. وده اللي بتقول الأرقام إن في حوالي 254 ألف حالة طلاق في 2021، منهم حوالي 9197 حالة خلع. ده خلينا النهارده نتكلم عن موضوع الخلع. قانون الخلع طلع سنة 2000 لما اتعمل قانون واحد سنة 2000. هو طلع لأسباب كتير، بس أهمها إن قضايا الطلاق بتاخد وقت كبير جدا في المحكمة، ممكن تاخد سنة أو سنتين، وإلا يتحكم ليها بالطلاق ممكن ما يتحكمش ليها. ده خلينا نروح إيه هي الشروط اللي خلينا نعرف نرفع قضية خلع. هنلاقيه موجود في المادة 20 من قانون واحد سنة 2000، شرح الشروط والآثار بالتفصيل. والشروط هي: أول حاجة إن هي بتقوم بدعوة بتفدي نفسها إن هي عايز تخلع جوزها، وده عن طريق إن هي بتتنازل عن جميع حقوقها المالية والشرعية. ومش بيتم الخلع غير ما بيتم عرض الصلح وندب حكمين عشان خاطر يتم الصلح ما بينهم. ده بيحصل في فترة ما تزيدش عن 3 شهور. بعدها تيجي المحكمة وتقول إن هي مش قادرة تعيش معاه وإنها تخشى. أخاف ألا أقيم حدود الله يا سيادة الرئيس. وقتها الحكم بيكون طلاق بائن، والحكم ساعتها حكم نهائي غير قابل للطعن. وده بقى يخلينا نروح لإيه هي آثار الخلع. هي المفروض تتنازل عن جميع حقوقها المالية. زي إيه؟ زي مثلا النفقة الزوجية اللي قبل الخلع ومؤخر الصداق. ده غير بقى نفقة العدة ونفقة المتعة، وأجر الرضاعة وأجر الحضانة لو في أولاد. لكن طبعا ما بتدخلش في موضوع التنازل ده قايمة المنقولات الزوجية، ولا حتى نفقة الأولاد بكل أنواعها، ودي هيكون ليها حلقة مخصوصة إن شاء الله. خلاص الكلام في موضوع الخلع ده على مع الخلع لو الموضوع إن بين الزوجين الحياة بينهم مستحيلة، لكن مش على أتفه الأسباب نطلب الخلع.